بنقبض جرحى وشهداء واسرى اللي بنقبض احنا. طب احنا ايش ذنبنا في وضع زي هذا؟ بدي واحد انا يقول لي ايش إن احنا ايش إلنا دعوة؟ طب احنا متبهدلين، نصنا عيانين، نصنا على المحاكم، نص ونص بده دواء ونص مش عارف ايش. لازم نصرف زي ما بدهم يصرفوا، كان جرحى ولا شهداء ولا اسرى، اليد واحد وكنا واحد. مناوشات محدودة بين رجال الأمن وبين المواطنين المتجمهرين لتلقي رواتبهم تم السيطرة عليها، وإن كان الغضب من طريقة تنفيذ القرار هو المسيطر على الموظفين. هذه الأمور بتنحل في رئاسة الوزراء، هم اللي بيحلوها، مش الموظفين الغلابة اللي بتدخلوا. Efendim, Erdem İvan'ı konuşturmuş. Gemiyle gidecekmiş. Gideceği gemiyi KGT tespit etmiş. Sahil güvenlik uzaktan gemiyi ablukaya alsın. Operasyon için hazır beklesinler. Tamam efendim. Hazırlan, biz de çıkalım.